من هنا V، دير بصباعك V وغتنزل بحال هكا حتى لهنا. Et on garde l'index, un petit P et les V ahí. Vraiment صعيبة بزاف، اول مرة والله الا صعيبه. السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد وفي troisième jour tournoi ديال بادل. اليوم غادي يكون ال finale ان شاء الله، غادي نحاولوا نبارطاجيو معكم. Deuxième jour داز واعر بزاف، داز ال qualification ديال الدراري، كانوا الدراري تبارك الله niveau واعر بزاف. غادي ان شاء الله نبارطاجيو معكم ال finale حتى هو ديال اليوم. دابا راه كندوي معكم الشتا كتصب. اللي بغيت نقول لكم هو ما تنساوش ديروا like و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو هذا للناس اللي باغيين يتعرفوا على الرياضة ديال بادل ويكتشفوها، وتخليو شي تعليق زوين باش ان شاء الله ديما نبقى نلوح لكم الجديد وما نغبرش عليكم. كما كتشوفوا les stades اليوم راه خاويين، ما كاينش الناس بزاف بحكم كان الاقصاء، كانت ال qualification، ونتمناو ان شاء الله كلشي يدوز بخير وعلى خير. دابا شوية غادي نلعبوا ماتش ديال بادل هنايا. Vraiment انا متحمس باش نجرب الرياضة ديال بادل، ومن وراها غادي نمشي نبارطاجي معكم الفينالات اللي غادي يكونوا اليوم، بحكم انه يعني ما كاينيش ماتشات بزاف. غادي نبارطاجي معكم الفينالات ومن بعد غادي نختموا الفيديو ديالنا. اليوم غادي نحاولوا نجربوا نلعبوا البادل مع ال coach سلمى. المهم coach دابا ملي غتشرح لنا هي coach، تحاول تشرح لنا دابا كيفاش غادي نلعبوا، كيفاش غادي نحاولوا نجيريو المقابلة اليوم، نبارطاجيوها جميع ان شاء الله. دير بعدا. ضروري. Attention، واحد ال V من هنا، V، دير بصباعك V وغتنزل بحال هكا حتى لهنا وغتشدها بحال هكا بحال غتشد شي marteau، و la prise خصها ديما تكون dure، فهمتي؟ Poignet ديالك تبقى dure، وفاش كتبوزيسيونا كتحاول ديما تضرب الكره en face de toi، وكتكون ديما de côté semi squat، d'accord؟ تاك اللور القدام، حاول تضرب ماشي بيدك، حيت هذا الا غلط الاغلبية الناس كيديروا، كتحاول تضرب ب tout le corps ديالك. هذا le premier coup كيتسمى ال coup droit، d'accord؟ هذاك الشيء كيبان لك ناضي. Hop نجربوا، هيلعب معنا هو بوحدو. زكريا. Toujours des côtés, ok. Soit à droite, soit à gauche. À gauche. Ok, mais on ne joue pas face. C'est toujours de côté, on joue droit, ok. Vous comprenez bien ou vous préférez qu'elle me traduise? Do you speak English? Yes. Okay, I can Do you? understand. And do you? No, pues entonces Darija. Allí, allí, Yo hablo un poco español. Hablo francés. J'ai mis place au niveau de ces joints. Ok. Avec ces joints. Ok. On fait un V. Un V. Centre levé avec la partie du manche qui suit les bords de la raquette. Allez, et on garde l'index un petit peu élevé. Ahí, bien. La tête vers le haut. Vale, ahí, tête. La raquette un petit peu vers le haut. Main gauche, pouce sur le bras supérieur, reste des doigts sur le bras inférieur. Ok? Bien. Profil. Des profils. Vale. Et je fais un mouvement avec les épaules. Des mouvements بالكتاف. Ouais. Vale. Je joue pas ni les poignets, non, Non. ni les coudes. Je mets des profils, je m'approche et je joue. Ok? Ok. Clair? On va pratiquer ces mouvements. هي راه صعيبة بزاف، هي راه ساهلة ولكن راه صعيبة بزاف بالنسبة لي أنايا. ديما. Ok. ديما ديال profil. ديما. Ok. Oui. Clair. Clair. Y ahora de profil et ahí vamos. Ahí. Raqueta ماشي comme ça. Comme ça. Eso. و الوضع. هكا. Ok. قال لك ما نديرش الراكيطه هكا ولكن نخليها هكا. Et devant. Ahí. Venga, profil. Raqueta. Raqueta نيشان. Si raqueta comme ça, la balle haute. Oui. أنا smash. Oui, je comprends, oui. Bien. Allez. مزيان. خمسة. صعيبة صعيبة، واخا هكاك اول مرة غادي نلعبوها صعيبة. اديني اديني اديني. اعطيني. Vous parlez الدارجة؟ شوية، أنا نتكلم العربية. Vale. إن شاء الله. دابا ليس. Quoi? دابا كرة أجي ليس. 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 Ok. A ver. Ok. Comme ça. Exactement. انت كرة أجي ديال ليس. أنا je tourne, je m'approche ou je ouvre les deux bras. Aïe, les deux. أنا بحال غوص وتيتانيك. ماشي واحد، ماشي هذا. Les deux. Si. Ok. Ta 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 ta. Pa. En même temps. Pour raquette a été Oui. fini comme ça. Exact. C'est pas comme ça. Droite. لا لا، ماشي. Comme ça. Droite. Ok. Sí. Ahí, ahora. مزيان. راه مزيان، حتى حاجة ما تخلعنا. مزيان مزيان. دابا نصرعوه. Good, good. Nice. سلمى. سلمى. D'accord. سلمى. أنا ما سكري. D'accord. Voilà. Oh, good smash! Ball, ball, ball! Voilà! Voilà, bravo! Ah, ok, je danse. Ok, merci. Vraiment صعيبة بزاف، أول مرة والله إلا صعيبة، وما لابسش حوايج ديال البادل. تبارك الله عليك. Très fait. Bravo, franchement, bravo. Pour une Gracias. première séance, ça a été un peu bien. Gracias. Si. Hop, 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 hop. كلشي كرة ديالي. Ok. عرفتي vraiment واحد ال séance اللي واعرة بزاف. C'est la première fois اللي غادي نلعب فيها البادل. صعيبة بزاف، كتطلب واحد l'énergie اللي واعرة بزاف، و techniquement كتلعب على العقل. الدراري هنا مازال لاعبين، قضية غادا و كتجهد. ونمشيو دابا باش نريحو ونرتاحو. بعد ما جربنا une séance ديال البادل كان واعر بزاف، غادي نمشيو نبارطاجيو معكم واحد الماتشات اللي كاينين هنايا، والدنيا عامرة بزاف، ما عنديش كيفاش غادي ندير تنصور. نمشيو باش نبارطاجيو معكم الماتش. راه. صيدو. Nice. ما يمكنش. ماتش واعر. L'action sera, on continue. Vraiment match واعر، كانوا رابحين وتقلبوا عليهم. Avec on enchaîne direct sur la finale Nice. Vraiment finale كان واعر بزاف. دابا كاين ال finale ديال الدريات، ولكن راه ما غاديش نكملوه، غادي نمشيو حالاتنا. المهم اخوان، وصلنا للاخر ديال الفيديو. جيت لهذا ال parc هذا حيت قريب لل transport باش نمشي للدار. كنبغي نقول لكم شكرا على تتبع الفيديو حتى الاخر. ما تنساوش ديروا like و subscribe وتبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا. Vraiment حضرنا لواحد ال show اللي واعر بزاف، تفرجنا في البادل، لعبنا البادل، خلقناها في ال finale، حضرنا تلاقينا مع طه ايسو. Vraiment كان واحد ال finale اللي واعر بزاف. دينا واحد ال cadeau من طرف نوكس و Planet Sport. فرحان حيت كنت حاضر لهذا ال show هذا. كنبغي نقول لكم غادي نتلاقاو ان شاء الله بزاف ديال les shows وبزاف ديال les événements، ونتلاقاو في فيديو جديد او vlog جديد. Bye bye، تشاو.